السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم التلاميذ ديال اولى بكالوريا في هاد الحلقة الجديدة من حلقات قرايه اون بوش. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوف واحد الفقره مهمه بزاف لا برودكسيون ايكريت، بحيث انه باش تقدر انك تشد طريقه باش تكتب لا برودكسيون ايكريت خاصك ضروري دوز بزاف ديال لي زيتاب. هاد لي زيتاب هادو انك تعرف اولا كيفاش كتكون يعني هاد لا برودكسيون ايكريت، يعني من البناء ديالها، من الهيئه ديالها اولا، يعني لو كور ابار لو كونتوني. دونك ضروري خاصنا نتعرفوا على لي بلان كاول حاجه. من بعد ان شاء الله شويه بشويه غنبداو نتعرفوا على شنو خاص يكون في كل حاجه، في الانتروداكسيون، في الديفلوبمون، في الكونكلوزيون، بلي ديتاي ان شاء الله. دونك نبداو على بركه الله. اولا خاصنا نعرفوا انه عندنا مجموعه من لي بلان، اهمها واللي كنستعملو يعني بصفه عامه هي لو بلان دياليكتيك. حنا نتعرفوا على كل وحده ان شاء الله بشويه. لو بلان كونسيسيف و لو بلان اناليتيك، لو بلان بليدويي و لو بلان ريكيزيتوار. دونك مزيان باش ان شاء الله نتعرفوا على هاد لي بلان هادو. اولا خاصكم تغارديو معايا بحال هذا، بحال مفتاح داكشي اللي غنشوفو ان شاء الله. دونك عقلوا معايا ان هاد الموف هذا هو انتروداكسيون، كنعني به انتروداكسيون. هاد الشيء بهذا كنعني به كونكلوزيون، وهاد بلس كنعني به ارغيومون افيك هذاك السوجي، وهادو لي زارغيومون كونتر هادو بالفير. اوكي، دونك هادي اون بيتيت ريمارك قبل ما نبداو، سي كو خاصنا نحترموا الطريقه باش كنكتبوا. يعني كنفصل الانتروداكسيون على الديفلوبمون على الكونكلوزيون. يعني انا فاش كنجي نكتب كنخلي واحد لاسباس، كنبدا الانتروداكسيون ديالي كنساليها، كنعاود نحلق السطر وندير الديفلوبمون ديالي ونكحاز بحال هكذا، باش حتى المصحح فاش يبغي يشوف هاد لا برودكسيون ايكريت ديالي كيلقى بلي راه اصلا هي منظمه وكل حاجه عطيها حقها. يعني يعني وباين يعني الفرق ما بين الديفلوبمون، الانتروداكسيون، الكونكلوزيون، وبالتالي حتى في العين كتكون مريحه. اذا مزيان، دابا نبداو باول بلان. لو بلان ديالنا الاول هو لو بلان دياليكتيك. هاد لو بلان دياليكتيك يعني غارديو معايا الطريقه باش كيتكتب. كتكون عندنا الانتروداكسيون اللي قلت لكم ديجا راه كتكون بالموف. يعني انا كنكتب الانتروداكسيون ديالي، كنجي كندير لي زارغيومون ديالي مثلا افيك، ممكن نبدلهم، يمكن ندير مثلا 3 افيك 3 كونتر، يعني اولا 3 مع واحد الجهه و3 مع واحد الجهه اخرى. اوكي، دونك اولا نقدر ندير، يعني نقدر نسبق هاد لي بلس، نقدر نسبق لي موان من بعد لي بلس، يعني ما عندناش مشكل. ابري هذا الخط هذا اللي بركح اللي زد هو تتكون بحال سانتيز، يعني حيت هذه كتسمى تيز اونتي تيز، وهذه بحال سانتيز يعني كتجمع فيها الاراء. مثلا انا دويت هنايا على واحد الراي وهنا على راي اخر، هنا كنحاول ما امكن يعني نجمعهم في راي موحد، يعني كندوي فيه بحياديه في سطر ولا جوج سطور، من بعد كندير كونكلوزيون. اذا فوالا هكذا كيتكتب عندنا لو بلان ديالنا دياليكتيك. وغادي نشوف واحد ليكزامبل. دونك باش غنعرف انني خاصني نكتب بلو بلان دياليكتيك، فانا كنلاحظ انه هو في الطريقه باش كيطرح ليا السوجي، فهو كيعطيني جوج ديال لي زيدي. يعني هنايا مثلا اشنو قال لنا؟ قال لك certains affirment que l'école est faite uniquement pour les études, cours d'histoire géographique, de la langue, de maths. يعني قال لك هنايا البعض من الناس كيقول لك، كيأكدوا لك انه هاد ليكول ولا المدرسه هي مديره فقط على قبل الدروس ديال مثلا التاريخ والجغرافيا، اللغات، المات الى اخره. او كونترير، يعني شوف قال لك او كونترير الناس اخرين يعني بونس كو ليكول devrait aussi accorder de l'importance aux activités parascolaires, les activités de théâtre, ateliers de peinture مثلا، club du cinéma etc. دونك هنا شنو قال لك الناس اخرين هما كيقولوا لك انه المدرسه ما خاصهاش دير لينا فقط هي على قبل هاد لي زيتود هادو مثلا اللي ما كينفعوا في والو. يعني بهذه الطريقه هما كيفكروا، وبلي خاص يعطيو اهميه كذلك لي زاكتيفيتي اللي ابار القرايه، بحال المسرح، بحال مثلا السينما ايتترا، ولا كومبيتيسيون سبورتيف ايتترا. وقال لك هنا لي كاين دي دو اوبينيون بارطاجيفو، يعني انا هي اللي بالنسبه لك انت مزيانه، يعني انا هي اللي كتدعم. وقال لك ديفلوبي فوتر بوين دو في. دونك هنايا فاش كنلاحظوا انه هو عطاك جوج ديال الكفات، يعني بحال بغاك انك تدوي ليه على هذا ولي زارغيومون ديالو، وبغى لك تدوي على هذا الراي كذلك ولي زارغيومون ديالو، عاد تجمع ليه وتعطيه لو بوين دو في ديالك. دونك فوالا
هنا ماشي فورسيمون خاصك. المهم تقدر تستعمل كذلك لو بلون كونسيسيف، حيت حتى في كونسيسيف كتقدر انك ولا تعرفوا عليه ان شاء الله من مورا ديالكتيك، كتقدر كذلك انك تتناول المواضيع بجوج غير ماشي بنفس الطريقه. حيت فاش كنقولوا ديالكتيك هنا عطيت نفس الاهميه، عطيت لي زارغومون ديال الراي الاول نفس الاهميه ديال الراي الثاني. دونك بحال ما فوالا، يعني بحال حطيتهم في كفه واحده، عاد انا كنعطي الراي ديالي. اوكي دونك مزيان. ندوزو دابا لو بلان الثاني. لو بلان الثاني اللي سميتو كونسيسيف، وهاد كونسيسيف جات من لا كونسيسيون. دونك اول حاجه كتكون فيه كذلك انتروداكسيون. غير هنايا شنو الايدي ديال الكونسيسيف؟ هاد لو بلان هذا كونسيسيف، ليدي ديالو سي كو انا مثلا عندي واحد الراي ا وعندي واحد الراي بي. انا شخصيا يعني انا فاش قريت السوجي مثلا عجبني الراي بي مثلا، ياك انا شنو كندير الا عجبني الراي بي وبغيت انا كنأيدو، كنمشي كنسبق الراي ا اللي انا ضده وكنعطي عليه هي دي زارغومون بساط. مثلا كنقول لك بحال كنجي ليهم خاطرهم، كنقول لهم راه سي فري كو داكشي، سي فري كو هنايا سي فري كو راه الراي راه ممكن يكون بصح، حيتاش كنعطي واحد دو زارغومون اللي كيكونوا فابل. انا فاش كنجي البلوس با فورسيمون راه انا مع البلوس، ممكن نكون مع ممكن ندوي في الاولى على الموا وانا مع البلوس. اوكي دونك هادو غير ممكن يتبدلوا، ممكن تكون هنا موا وانا بلوس، ماشي مشكل على حسب السوجي. اوكي دونك سي فري كو راه هي ولكن كنعطي دي زارغومون فابل. من بعد كنقول لهم مي انا راه معاك في هذه القضيه، ولكن عاد كنعطي انا الراي ديالي، كنعطي فيه دي زارغومون فور. دونك انا في الاول كنمشي يعني انا قريت السوجي وعجبني مثلا الراي هاد المره عجبني الراي كنمشي كندوي على بي هو الاول، كنعطي فيه دو زارغومون تقريبا بحال هكاك فابل، وكنجي مي كنعطي واحد 3 زارغومون ولا 4 كاع، المهم 3 مزيانه فيه دي زارغومون فور. ابري كندير كونكلوزيون. المهم كندير كونكلوزيون حيت دابا مبغيتش ندوي على لي ديتاي ديال كل حاجه. دابا الهدف ديالي هو نعرفوا يعني كيفاش كتكتب كل حاجه. ونعطيكم ان اكزامبل. دونك باغ اكزامبل كي قلنا هاد السوجي هذا دون لو ديرنيي جور دان كونداني دو فيكتور هوغو، le père d'un enfant de 3 ans est condamné à mort. À ton avis, a-t-on raison de condamner à mort le père ou la mère d'un enfant? Justifie ta réflexion à l'aide d'arguments variés. Donc هنا شنو قال لك واش حنا يعني في لو ديرنيي جور دان كونداني حنا كنشوف واحد لو بير ديال واحد الطفل اللي عنده 3 ans. واش بالنسبه لك كاين اسباب قويه اللي يخليونا يعني نحكموا بالاعدام لواحد لو بير ولا لواحد المير ديال لونفون؟ يعني واش حنا من حقنا اننا نحكموا بالاعدام لواحد الاب ولا ام ديال سميتو؟ حيت ابار انه انسان، هو راه يقدر يكون اب، يقدر يكون اخ، يعني هو كيمثل واحد المكانه بالنسبه لواحد الانسان. يعني حنا واش من حقنا؟ دونك هنا يقدر الانسان هنا يتخدم بالديالكتيك، ماشي مشكل. يعني يقدر يكون عندك دي زارغومون مزيانين في هكا انه راه الا كان مجرم يستحق الى اخره، ويقدر يكون عندنا في انه لا راه خاص الانسان كيف ما كان الحال ممكن يصلح راسو وممكن يرجع لولادو الى اخره. دونك يقدر المهم على حسب، يعني حيت هاد لي بلون هادو ماشي شي حاجه اللي اولا البروجيكسيون اكريت بصفه عامه راه كتحط فيها الشخصيه ديالك، ماشي شي حاجه اللي كتمشي كتحفظ لي زارغومون كذا. لا، خاص الشخصيه ديالك تكون تما على حسب انت كيفاش كتشوف الموضوع. يعني هادشي اللي يخلي البروف انه يحط لك نقطه مزيانه، وهادشي اللي يخليك انت راضي على الخدمه اللي كدير. اما باش تمشي تحفظ راه واش تقول لي ولا الناس اللي كيحفظوا لي بلون سامبل ولا واحد لو بلون كيعملوا لي زارغومون، يعني هادشي راه يعني تخربق. اوكي دونك هنا نقدر نخدم بلو بلون كونسيسيف. يعني انا مثلا كنشوفها انه كنميل اكثر لانه من الاحسن ما يتحكمش بالاعدام. يعني انا ما بغيتش نتحكم بالاعدام حيت كاين بزاف ديال لي زارغومون اللي فور نقدر نعطيهم. دونك شنو غندير؟ كيف قلنا في كونسيسيف غنمشي غنقول ليه سي فري كو، وغادي نقول ليه خاص يتحكم بالاعدام. كنعطي واحد دو زارغومون فابل، هي يتحكم بالاعدام حيت المجرمين خاصهم يتعاقبوا هكذا، يعني كيتصفى عندنا المجتمع الى اخره. ولكن كنقول لهم مي هذا راه واحد الانسان اللي توا من حقه انه يعيش، والانسان خطاء ممكن يصلح يعني الاخطاء ديالو. هو كيف ما كان الحال راه الا كان انسان راه عنده كذلك ولادو، عنده با، عنده كذا، وممكن يتصلح. دونك فوالا نتمنى تكون لي واضحه. غادي نعطيكم اكزامبل اخر كيقول لك هذا الاكزامبل هذا: certains pensent que la fête en famille ou entre amis
ne sert à rien, car c'est une perte de temps et d'argent. Partagez-vous cette opinion. Développez votre point de vue en vous appuyant sur des arguments et des exemples pertinents. دونك هنا شنو قال لك يعني بعض الناس كيقولوا لك انه يعني الحفله اونتر فامي، يعني بين العائله وبين الاصدقاء، ما هي الا ضياع للوقت يعني وديال الفلوس. يعني مثلا فاش كنجي كنقول لك غادي نجمع العائله وندير واحد لافيت، ندير مثلا واحد الحفله ولا مع لي زامي ديال، يعني هذا ضياع ديال لو طون وديال الفلوس. وقال لك واش انت مع هاد لوبينيون هذه؟ دونك هنا عندك بزاف ديال الاختيارات، يعني ما فرضش عليك واحد لو بلون معين. ممكن تمشي دير كاع انت ديالكتيك، دير مع وضد بنفس الطريقه، ومن بعد تعطي الراي ديالك الا كنتي انت كتشوف الموضوع بهذه الطريقه. ولكن بالنسبه لي انا كونسيستيف مزيانه، حيتاش كنظن انه بالنسبه لي انا لي زارغومون ديال هو راه ماشي بيرت دو طون كبر من انه راه بيرت دو طون. يعني كيف ما كان الحال الانسان مهما كان الوقت، مهما كان مشغول، مهما كل شيء، فراه بالعكس يعني هاد ليفيت هادو وهاد التجمع ديالهم، بحيث ان الانسان هو كائن اجتماعي، راه بالعكس يعني كيوفر ليه واحد السولاجمون، كيوفر ليه واحد بزاف ديال الحوايج مزيانين. دونك امون نافي انا غادي ندير فيه كونسيسيف، وانا مع ان الفكره ديال لا ماشي بيرت دو طون. دونك غادي نقول سي فري كو راه ممكن يكون بيرت دو طون كذا اي دارجون، مي راه ماشي بيرت دو طون. دونك فوالا نعطي دي زارغومون فيبل في الاول ودي زارغومون فور في الاخر. دونك نتمنى تكون ليدي واضحه. دابا ندوزو لواحد دو بلون اللي تقريبا بحال غير هما ضد، ماشي يعني هما ضد بعضياتهم، ولكن نفس البرانسيپ. عندنا لو بلون بليدويي و لو بلون ريكيزيتوار. اشنا هو بليدويي؟ يعني انا كتكون عندي انتروداكسيون كونكلوزيون، ولكن كندوي على اوبينيون وحده. يعني انا كنكون فقط مع السوجي، يعني فقط مع داكشي اللي قال لي السوجي. مثلا هنايا قال لي بزاف ديال الناس بونس كو بيرت دو طون، انا كنكون غير مع راه بيرت دو طون. كنعطي دي زارغومون مثلا واحد 4 ولا 5 ديال لي زارغومون غير مع فهمتي؟ يعني ما كنديرش كونسيستيف زعما نقول شويه هنا شويه، ما كنديرش ديالكتيك اللي عندي فيه دي زوبينيون تقريبا بنفس الطريقه، لا كندوي هي على وصافي. ريكيزيتوار تقريبا الاكس هي نفس البرانسيپ ديال بليدوي، ولكن الاكس ديالها يعني كنحط انتروداكسيون كونكلوزيون، وبالنسبه للديفلوبمون كنحط فيه لي زارغومون ديال لا انا ضد داكشي اللي تناولتي في الموضوع. يعني هنا مثلا هنايا قالوا لي بيرت دو طون اي دارجون، غادي الا درت ريكيزيتوار غادي نقول لهم كاع لي زارغومون على انه لا راه ماشي بيرت دارجون اي دو طون. اوكي دونك هنا نفس البرانسيپ. وبيان سور كملاحظه فاش كنقول لكم بليس موان، يعني هنا ما كنقصدش فقط لي زارغومون، راه لي زارغومون مدعمين بدا زيكزامبل، مدعمين المهم يعني بيان سور راه كاين بزاف ديال الحوايج هنايا، ولكن لي دي جينيرال هي اللي كتهمنا حاليا. داكوغ دونك ندوزو لاخر نوع ديال البلون. دونك اخر بلون عندنا هو لو بلون اناليتيك. هاد لو بلون اناليتيك كيتسمى كذلك لو بلون تيماتيك. عندنا الانتروداكسيون كذلك الكونكلوزيون كيف العاده. وهاد لو بلون اناليتيك هو تيقول لك يعني تناول ليه واحد الموضوع بواحد الطريقه يعني كتحلل بها الموضوع. يعني ما كيجيش يقول لك بالضروره، يعني ما كيهموش هنايا الراي ديالك ولا تقنعوا بواحد الفكره، لا انما تناول ليه الموضوع بطريقه تحليليه. يعني داكشي تسمى اناليتيك، جات من اناليز تحليل. دونك هنا تيقول لك مثلا تعطيك واحد الموضوع تقول لك عطيني الاسباب ديالو، ومثلا لي كونسيكونس ديالو ولي سوليوشن ديالو. او لا يعني يقدر يقولهم لك بثلاثه، يقدر يقول لك هي لي كوز لي سوليوشن مثلا، ولا لي كوز ولي كونسيكونس ديالو. دونك هنا مثلا تيقول لك مثلا الهدر المدرسي مثلا اشنو هو الاسباب ديالو، وشنو هما لي كونسيكونس ديالو، شنو اللي كيترتب عليه، وشنو هما لي سوليوشن ديالو الا بغينا نحدو منه. دونك فوالا يعني هذا هو لو بلون اناليتيك. دونك هنا نعطيكم اخر اكزامبل بالنسبه لي بلون بليدويي و ريكيزيتوار، باش نعرفوا كيفاش هما كيطرحوا لنا الفكره الا بغاو يفرضوا علينا ندويو على واحد حيتاش اغلبيه ديال هاد لي سوجي اللي شفنا ما فرضوش علينا شنو خاصنا نديرو. يعني حنا خاصنا نستنتجوا من السوجي الامكانيات اللي عندنا. مثلا هنايا دونك شوف معايا هاد لو سوجي هذا شنو قال لك في الاخر، قال لك dans lequel donc في هاد لو سوجي vous essayerez de convaincre les jeunes de votre âge de l'importance
du rôle social de l'école. يعني شنو قال لك هنايا؟ شوف شنو قال لك في الموضوع. قال لك دير لي واحد لو سوجي اللي شنو غدير فيه. قال لك غادي تحاول تكونفانك فيه. يعني هنا فرض عليك انك انت غادي تحاول تقنع لي جون بلامبورطونس دو رول سوسيال د ليكول. يعني ما عطاكش الاختيار انك تقول لا راه ليكول مزيانه وما مزياناش، ولا انا مثلا نمشي نقول لا راه ليكول ما مزياناش، ولا نعطي ديالكتيك مثلا شويه هنا شويه هنا. لا، شوف الهدف ديالو من السوجي. قال لك السوجي غادي تحاول تقنع فيه لي جون بلامبورطونس ديال يعني في لو كوتي سوسيال د ليكول. يعني هنا فرض عليك انه غادي تدوي ليه فقط على الحوايج المزيانين ديال ليكول. دونك هنا ما عطاكش اختيار، فرض عليك السوجي. دونك المهم نتمنى تكون ليدي واضحه ويكون كلشي واضح بالنسبه لكم بالنسبه للسوجي، ما باقيش تلقاو مشكل في لي بلون. وان شاء الله شويه بشويه بما اننا دابا عرفنا بصفه عامه شنو كاين في لي بلون، شويه بشويه غادي نبداو نتعلموا دي زيكسبريسيون، نتعلموا لي ليان لوجيك اللي نستعملوا. كذلك علاش لا ندويو على نديرو دي زيكزامبل ان شاء الله ديال دي برودكسيون اكريت، نديرو كيفاش نلقاو لي زيدي باش نصايبوا لي برودكسيون اكريت ايتترا. دونك ما تنساوش انكم تخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير، ونعرف شنو خاصكم بالضبط ان شاء الله باش نقدر اني نخدموا معكم. اي بون كوراج.